اليوم عرضت عجوزتي وشيخي، اروحوا نوريلكم كامل واش وجدت وقولوا لي رايكم. سبقت درت la soupe تاع الخضرة، كانت عندي déjà شربه فريك، بصح قلت نزيد une soupe على خاطر عجوزتي ما تحبش بزاف الفريك وخفت ما تاكلهاش، ايا قلت نزيدها pourquoi pas. درت تاني poulet rôti، هذه كنت وجدتها déjà la veille، désossé تها، درت لها la viande hachée لداخل، درت لها الفرomage، ودوك جيت نديرو لها la marinade. درت مغرفه تاع la moutarde، مغرفه تاع العسل، الملح، الزيت، درت لها زوج سنينات تاع الثوم، les épices، درت الكوري، درت فلفل الكحل و les épices تاع الدجاج محمر ولا تاع ال poulet mariné اللي حبيتوه. خلطتهم bien وبديت ندهن في هذاك ال poulet ديالنا ال roulé. دهنته مليح ونخليوه واحد 2 heures ولا 3 heures حتى يشرب مليح هذيك la marinade. تحبوا ديروا له عصره قارص، انا ما نحبش بزاف القارص، ما نحبش حاجة acide، درتهم له غير décoration هذا ما كان. وزدت décoré تو ب la tomate cerise ووريقه تاع الرند باش تطلق البنه ديالها. درت له شوية تاع المارغارين باش تذوب فوقو، يعني تمدلو تحميره شابه. قطعت زروديه des rondelles، درت شوية تاع الجلبانه ودرت même des frites، وهذيك la marinade اللي بقات لي خلطتها كامل مع les légumes ودخلته لل four يتحمر. رحت درت ال dessert، درت محلبي parce que عجوزتي ما تاكلش عفايس sucrées وشيخي كيف كيف، donc درت محلبي وما درتلوش بزاف السكر. رحت درت les salés، درت les mini burgers، الخبز كان عندي عمرتهم برك، يعني كانوا واجدين، ودرت même البوراك كان عندي جبتو la dernière minute درتو في ال four. درت un plateau هكايا charcuterie fromage، درت salade variée. كنت حابة ندير les œufs de mimosa وما كفانيش الوقت، رحت درت ال jus parce que ما نشربوش الغازوز ni حنايا ni هما، انا برك نشرب شوية وراني نسيي نقصو. كملت كلش، درت لماعن تاع الدوزين يتغسلوا، نقيت كامل la cuisine ورحت نوجد la table. هنا كانت واقيل 5:30 هكاك 6 تاع العشيه، المهم كان قريب. سخنت واش كان لازم يتسخن، حطيت كل حاجة في بلاصتها. ما قدرتش نصور معكم كلش parce que لو كان بديت نصور les détails هادوك الصغار كنا رايحين نفطروا مور التراويح ماشي على المغرب، donc خفت ما يكفينيش الوقت، صورت غير واش قدرت نصور، وان شاء الله تكون عجبتكم. après ما كملت وجدت كلش، رحت وجدت روحي انا bien sûr ما ننساش روحي، لبست هكا جبيبه الله الله في ال vert militaire، سقمت روحي، maquillé ت شوية، افطرنا، قعدنا قصرنا، ودوكاتيك راني حاصله كيفاش راني رايحة نرفد هادوما وانا راني عيانه، وباينه باللي ما خليتهمش هكاك، حطيتهم يتغسلوا وزدت فرستهم ورجعت كل حاجة لبلاصتها، جوزت نشاف على كامل الدار باش تصبح لي نقية. وشوفوا هاد المنظر راحة نفسية، صح عييت بصح المهم النتيجة كانت هايلة. même الصالون خملتو رجعتو كيما كان parce que déplacé ت شوية عفايس من قبيل، وراح directement ن démaquiller parce que impossible نرقد وانا بالماكياج. غسلت وجهي ورحت وجدت بيجامتي لبستها نقية وراني رايحة نتغاشى ماشي نرقد.